عتاب على نحبهم ليش ينسون، عتاب على نحبهم ليش ينسون، بعد شو للمجالس ما يحضرون. اي ترى الما مشوا ويانا يضيعون، ترى الما مشوا ويانا يضيعون. انصحكم يا شيعة لا تبعدون، ترى بهذه مجالسكم تربحون، توحدون الصفوف وما تخسرون. طول الدهر للمنتظر دعائي، ينصر علي وشيعة.